لو عندي مصرف يومي ما ابقى وياك دقيقة. شنو مشاعرك وانت تشتغلين خدامه بالبيوت وبعدين تروحين تشتغلين هسه شعور okay الشغل مو يخبط، عيب، بس شعور الانسان يخبط. ممكن يشتغل ويجيب التعبه. اي. بس حلو. شلون يعني؟ حلو. اليوم حلو. شهد المشهورة تصرح هيك تصريح؟ لا، كلها تدري بيه. حلو، كانت تقسي علي الحجيه، كانت تلبسني جزمه وجفوف لايلون، وبالشتاء تخليني اغسل الكراج. يوميتك كانت 5000؟ 5 والله، بس كنت اخذ التمن والهاي تعطيني اياه الحجيه. تعرضتي الى تحرش أبد. بهاي البيوت اللي هي حجية، بس الحجية اشتغلت يمها، كانوا حجية وحج كبار، لان ابنها ومرت ابنها موظفين. هذا يطلعون تصريح ما حد الصبح. يدري بيه؟ ها؟ هذا تصريح ما حد يعرف بيه؟ كلها تدري بيه، والدليل دائما يقولوا لي ها الخدامة. تضوجين من واحد يقول لك خدامه؟ ابد، لا ابد، الحمد لله والشكر، بس عرفت اسوي نفسي. شهد، شنو مواصفات الانسان اللي تعتقديه هو سر سعادتك، وهو اللي يكون هو اللي يستحق شهد، هو اللي يسعد شهد؟ شلون؟